حضرتك توصف بإيه التعذيب في السجون والفيديوهات المتلاحقة اللي بتنزل وبتظهر اليومين دول على مواقع التواصل الاجتماعي، واتهام جهاز الشرطة بالتعذيب خصوصا اليومين دول، توصف هو الوضع ده هو بإيه؟ هو انا هقول لحضرتك على حاجه. الغرض منه إيه؟ من ناحيه وجود تعذيب في السجون غير تعذيب في الاقسام. ما هو احنا عندنا أقسام وعندنا سجون. اه انت لا حضرتك يوجد كقاضي جنايات تعذيب. بيجي لك المتهم دايما في القفص ثابت في كل جلسات اه الجنايات، يقول لك احنا اتبهدلنا في هو ده السجن. ده منهج المتهمين عاده في قضايا الارهاب، في السجون. انه اول كلمه بيتكلمها بيشتكي من الارهاب اللي موجود، اللي واقع عليه، والتعذيب والسجون والحاجات دي. تمام. انما انا بقولها لك باطمئنان وبضمير خالص توجه الله سبحانه وتعالى، لا يوجد تعذيب بيقع على المتهمين تمام. حاليا دلوقتي. مم. ليه؟ لأن الكل شاف ما يجري في المحاكمات، وشاف رئيس الدولة السابق مم. في الزنزانة. مصيره بقى. فما فيش حد هيجازف بنفسه ويعذب عشان يخش الزنزانة. خدت بال حضرتك ازاي؟ إذا كل ما يذاع بقى دلوقتي من فيديوهات، أولا معظمها أو 90% منها يعني حاجات متفبركة. الحاجة التانية انه معروف مين اللي ورا الفيديوهات المفبركة دي، اللي هي جماعات الارهاب ودعاة الفوضى زي الاتجاه الشيوعي الاشتراكي وستة ابريس، ستة ابليس، مش عايز اقول ابريل يعني، والحاجات دي. فدول كلهم بينزلوا الفيديوهات المفبركة دي اعتقادا خاطئا منهم ان هناك تمهيدا لقيام ثوره في 25 يناير. تمام. وهذه احلام واوهام. الهدف من الاول من الفيديو ده، الهدف من الفيديو ده التحريض على وتاثيره عليك. يعني احنا قلنا الهدف. ما احنا قلنا خلاص الهدف. تاثيره على ولا حاجه خالص، لان ده مش اول تهديد اتعرض له. فأنا بطبيعتي واخد على هذه التهديدات. الحاجة التانية إن أنا بطبيعتي ما بخافش. تكويني كده عشان أنا كنت ضابط في القوات المسلحة قبل كده، فما بخافش. حضرتك كنت خارج كنت ضابط في القوات المسلحة؟ جديدة دي. عشان كده بيقولوا كلب العسكر. تمام. إيه تاني؟ طيب ال 25 يناير اللي جاي من هنا ل 25 يناير متوقع احداث؟ استحالة التوهم او الظن ان التاريخ قابل للعودة مرة اخرى. لان الشعب ادرك واحس بان هناك من يسعى الى افشال الدولة. والشعب حس قد ايه رئيس الجمهورية يسعى جاهدا الى ان هو يجر مقطورة هذا الوطن للامام. فاستحال الشعب هيسمح لهذه الفئة الباغية انها تعود للظهور مرة اخرى. ودليلي على ذلك المؤشر اللي احنا بناخده الانتخابات. الانتخابات البرلمانية اللي عدت دي. الاحزاب الدينية ممثلة أو مختبئة تحت عباءة حزب النور لم تحصل إلا 8 أو 9 مقاعد على مستوى الجمهورية، على مستوى جمهورية مصر العربية. فده دليل على إن الشعب زهق. الشعب المصري بالذات بطبيعة تكوينه إن هو شعب مرتبط بالنيل ومرتبط بالوادي، فأحب الزراعة وأحب الاستقرار. ليه حضرتك واصف 25 يناير ب 25 خسائر؟ ليه يعني ده رأيك السياسي؟ ليه بتفصح عنه؟ ايه؟ اما انا هقول لك، انت برضو بتحبي تفهمي كل حاجه. بعيدا عن الكلام، هي ثوره بنت 60 لسبب واحد، لانها هدمت حاجه مهمه جدا، هي الاخلاق.